الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم حفظنا من مصائب الدنيا وفي الآخرة. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. اللهم تقبل جهدنا وجهادنا. اللهم تقبل قيامنا وصيامنا. اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل عبادتنا. اللهم تقبل تلاوتنا. اللهم تقبل تلاوة القرآن. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن والحديث. ربنا اغفر لنا ولوالدي. ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم كل مريض. اللهم اشفهم شفاء كاملا عاجلا. اللهم اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي.
لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما شفاء لا يغادر سقما شفاء لا يغادر سقما أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكن اللهم ارحم على حالنا اللهم ارحم على حالنا اللهم ارحم على حالنا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا واغفر ذنوبنا واغفر ذنوبنا واغفر ذنوبنا وستر عيوبنا واغفر ذنوبنا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي آمين